السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في أول حلقة من بيناتنا، بودكاست نحكيو فيه كما نحكيو في قعدتنا، بلاش تكلف وبلاش أقناع. الموضوع اليوم حساس ويهم برشا، من الحجاب والضغط من دار، من ناس، ومنا احنا زاد. باش نحكيو بصراحة وبلا تجميل. السؤال الأول: شنو هي أكثر جملة جرحتكم بسبب الحجاب؟ انا مرة قال لي واحد: بربي انت ما زلت صغيرة، علاش عاملة في روحك هكا؟ حسيت روحي بالحق كبيرة. جملة تجرح برشا، تستغبى برشا بنات، نجم تأثر عليهم. أنا اللي وجعني أكثر كي قالت لي زميلتي: لو كانت تنقص شوية من الحجاب متاعك خلي زينك يظهر. حسيتها جملة تمس من ثقتي، أما ضحكت وخديتها easy. أنا عاد الجملة الشهيرة: أنت أحلى من غير حجاب، وشكون باش ياخذك وأنت متحجبة؟ ضحكت وعديتها بضحكة، أما أنا من داخل تغششت. وعلاش الناس تربط الزين بالشعر؟ انا بالعكس، الحجاب خلاني نرتاح، نلبس اللي نحب عليه من غير ما نفكر برشا. كما يقولوا، اللي يريحك يزين. السؤال الثالث: شنو هي الموقف اللي صار لكم يضحك بسبب الحجاب؟ نجاوبكم على السؤال في الفقرة الجاية. استنيونا في الجزء الثاني من البودكاست بيناتنا. سلامة.